السلام عليكم شبابكم، داني، اهلا بكم في فيديو جديد. اليوم يا اصدقائي رجعنا لكم بحلقة Clash Royale. طبعا يا اصدقائي اليوم عندنا نفتح صناديق، بس هيك فيديو عادي يعني خفيف، يعني مو فد شيء خرافي يعني، بس حبيت افتح هاي الصناديق وياكم. ايضا عندي بالحساب ذاك صناديق ذهبية على مود مو كلش يصير قصير الفيديو، okay. طبعا حبيت اقول لكم انه صرت level 10 وكذا يعني الى اخره. ردت عبالي راح اصعد يعني arena 9 وراح اشتري بطاقة اسطورية وما صعدت، ما اشتريت، فقلت خل اطور اصير level 10 على الاقل اقدر يعني شلون اقول لكم، لان اكو هوايد يطلعون لي level 10 فاتساوى وياهم يعني. واذكركم انه ال princess طلعت لي من هذا الصندوق، يعني اللي هو الصندوق السحري الصغير، فاحتمال تطلع عندنا بطاقة اسطورية ثانية، يعني ما تدرون. okay، وصرنا بالحساب الثاني وما عندي صناديق عادية، فتحتها نسيت يعني بالغلط، فخلينا نفتح الصندوق الفك ونشوف. okay، elixir collector، fire spirit، wow يعني جيد، wow fire spirit حلو، فلوس كلش حلوة، عم يعطونا فلوس. okay، 6 elite barbarian او هيجي تنقرا، يجي الواحد لا غلط تقرا ماشي. okay، 20 minion horde وثلاثة wizard، wow جيد. Okay، فلوس ايضا عندنا 7 elite barbarian، جيد هم زين، اريد اطورهم يا اخي، اعطونا بعد يا اخي. 7 بربري عادي و12 اسهم يعني لا بأس به، 3 bomb tower يعني. عندنا فلوس اكيد، وعندنا 3 ice spirit، اويلي اويلي ال ice spirit، 5 skeleton، هاي ليش هيك قليلين يعني، 3 furnace، وراح يطلع لنا common اللي هو 21 cannon، جيد، انا استخدمه لل cannon هواية فصراحة جيد، يعني اقدر اطورهم. خلينا نشوف بلكي تطلع لنا بطاقة epic من ال crown chest يا الحبيب، يعني لو تطلع بطاقة epic فد شي خرافي. خلينا نشوف، 4 elite barbarian يعني ما راح يطلع عنا اعتقد. okay، 2 bomb tower ما راح يطلع عنا، 3 elixir collector. خلينا نشوف ال common بالله، 49 اسهم، holy fucking shit، what the fuck man. okay يا شباب، طبعا الحساب ذاك الثاني كل شيء ماكو، ما طلعت لنا ولا بطاقة epic، يعني fucking كل شيء ماكو. فخلينا نشوف البطاقة، شنو اكو اثنين اضوج اضوج ابقيهن، لازم اشوفن. okay، خلينا نفتح الصناديق العادية ونشوف يعني بلكت epic ات تطلع عندنا هنا. epic ات، wow حلو، بربري و bomb tower يعني لا بأس بيهم. فلوس، وايضا عندنا fireball و9 اسهم. راح اليوم الفيديو خاص بالاسهم صراحة، 5 مرات طلعت لي، ما ادري 10 مرات كافي. الفضي ايش عندنا؟ inferno، راح يطلع عندنا اسهم همات يمكن، لا والله archer، هم ال archer يشمرون اسهم، يعني الها صلة بها ربط يعني. المهم صندوق الذهبي، wow فلوس، اخيرا elite barbarian، اخيرا طلعت لي، صار لها سنة من جتي، وتعطيني واحد و9 skeleton يعني او 19 archer اكيد، يعني تعرفون 3 هم 3 wizard، نفس البطاقات قاعدة تتكرر. ففتحنا ال elite barbarian وبقت لي التورنيدو، ما جايت لحد الان، فيعني بلكت تطلع لنا من الصندوق السحري، بلكت تطلع لنا لان احتاجها، انا احبها كلش التورنيدو. 13 ice spirit معناته راح يطلع لنا epic. ونشوف، okay حلوه، 16 elite barbarian جيد، معناته اقدر اطورها. خلينا نشوف ال crown chest يا حبيبي، لحد الان ولا epic. wow 400، والله حلوة صراحه، اثنين جواهر حلو، 3 اوه 3 fire spirit، طبعا حاجة تعوفها على صفحه، 25 minion، واخيرا ها شنو؟ اوه 29 elite barbarian جيد. انا عبالي راح يطلع لنا epic، طلع ال crown chest بهواية common، ف يعني 7 rocket، wow man، wow 7 rocket، يعني جت لنا خوش بطاقات، بس ما راح استخدمها لان راح تخسرني، ما اعرف له. فخلينا نفتح الصندوق السحري ونقول يا الله. الفلوس مالتها ال crown chest احلى اعلى، لا احلى، okay sorry، اي احلى واعلى نفس الشيء يعني. okay، wizard، وعندنا 30 elite barbarian جيد، و6 ice golem، wow 44 giant، royal giant العفو، 11 3 musketeer، holy، اوه تورنيدو، اخيرا تورنيدو. لا عبالي راح يطلع لنا اسطوري، بس مع الاسف. نقول البطاقة الاخيرة اثنين مراية، لا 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 تشتاقي، لو طلعت لي وحده مراية واثنين تورنيدو احسن يعني صراحة. okay، بما انه بقالنا هواي وقت لهذا راح اهجم هجمة live قدامكم، حتى لو اخسر ما عليكم شباب، حطوا like انتوا حتى لو اخسر، بس خلينا نشوف راح نقدر نصير 3000 يعني لو لا قدامكم، يعني بلكة تصير و يعني يحالفني الحظ مثل ما يقولون. okay، نقول لك good luck، جيد لحد الان. خلينا نشوف هذا. okay طبعا ها okay، للي يسأل الانترنت يمي ضعيف كلش، والله العظيم ما دا كذب شباب. Okay زين، انت شمرت fireball واسهم، العفو و princess، يلا شو نسوي لك يا اخي، يعني حرامات بس ما تستاهل، بس يلا. ال princess مالك كانت قريبة، على الاقل اخذنا damage جيد، لا بس ال damage اللي اخذناه. فزين، شمر ال fireball على مود ما يضوجنا بيها، فهسه راح نشمر هذني. okay، holy، اوه، سامي سامي، خالي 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 خالي، يا معود يا معود، عوفوه خلي ياخذ ضربه هسه، عوفوه خلي ياخذ ضربه هسه. ايش بيكم؟ سويت لكم شيء يعني؟ okay، level 10، wow. لا، هسه تاخذ ضربه بشرفكم شباب، يعني اخذت ضربه، هسه هو minion. okay، جيد. هو هذا ضدي ضوجني يا اخي. عوف، خلي يصير عندنا اليكسار، خلي يصير عندنا اليكسر، كافي تضوجني. استغفر الله العظيم، ضوجني هذا صدق. يا بدا، خلي يصير عندنا اليكسر يا اخي. انتظر، ايش فيك هسه؟ ما شايف لعبه؟ ايش فيك بابا؟ ايش بيك بابا؟ ها، ايش فيك بابا؟ ايش فيك بابا؟ انتظر، بعدنا ما لاعبين، على كيفك. والله اكو هواي وقت، والله دقيقة ما تكفيك. استغفر، ايش في هذا؟ شنو السالفة هاي؟ استغفر الله العظيم. ما خليك تاخذ بعض ضربات. ليش؟ ليش ما حطيت المدفع؟ اي، ما حطيت المدفع قبال شو اسمه. يعني اول مرة اشوف هيك ناس مچنصة، والله العظيم مچنص هذا ضدي. ما ادري، انا حطيت المدفع قبال. استغفر الله العظيم، ما شلون سالفة؟ يابا دهجم، شو بالله، دهجم اهجم. المشكلة النت يمي ضعيف، لو النت قوي كان. اويلي، what the fuck، انت level 9؟ لك بابا، انت level 9. لك اني level 10، ما مطور هيك بطاقات. والله level 10 اني ما مطور هيك بطاقات، والله ما باع. يا الله، باع باع، ايش يصير هنا؟ حلوة حلوة، باع باع ال minion، باع، ما يموتون. خرب يومكم، خرب يومكم، والله قوياء. okay، جيد، خل نشمر هذول هم. صدق اتحداك، يلا راح يصد هذا، متأكد 200%. والله دريت، والله دريت هذا ما يصدها. جيد جيد، okay جيد. يابا كافي fireball دي، كافي. حلو، اخذوا damage عليكم الله، اخذوا ال damage هسه. ايش بيكم؟ صدق كذي، ما بيكم ما بيكم. okay، sorry. لا، يعني ال princess قاعد تاخذ damage هسه، ليش قاعده تاخذ damage ال princess؟ صدق كذي. يلا دب دب دب، لا معود، خلوه يفوت عليكم الله، خلوه يفوت. بس انتظر انتظر انتظر، بس ضربتين ضربتين، ها هي ضربتين ضربتين. يلا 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 يلا. اوه، اخذنا البرج، فزنا، yes، والله فزنا. يلا اعطينا 29 كاس، اعطينا 29 كاس، ها 30 كاس، واخيرا yes. okay، صرنا 3000 قدامكم يا شباب، صرنا arena 9. لا تقولوا لي ما تستاهل الفوز وما ادري شنو، مالي دخل، فزت يا يابا على اخر. يعني هيك راد ياخذ الا شوي، ما اعرف انا شلون فزت. الظهر صرف اليكسر هواي يا شباب، طبعا يمكن لان هو هواي دا يصرف اليكسر، صرف بربري وما ادري شنو، ice spirit، وعنده princess، وعنده هذول ال minion. فالظاهر لين صرف اليكسر اخذ الضربه ال شو اسمها ال Valkyrie، وفزنا وصلنا 3001. طبعا انا على كوس ايش قد واصل؟ 3059، بس يعني حلوه قدامكم، لعبنا هجمه live وصعدنا. المهم يا اصدقائي، شكرا على المشاهده، لا تنسون like، اشتراك بالقناه، كتبوا لي تعليقاتكم واقتراحاتكم، اعطوني like للهجمه واعطوني like لل tornado وال elite barbarian. يعني صح ما طلع يعني epic، يعني قابل راح يطلع لنا اسطوري. فاي، شكرا على المشاهده، كان معكم داني ومع السلامه، goodbye. Ha baby, s'jena një lately. Shku 2 muj së pam, edhe dhe i treti. Senet po ndrojnë të më nu më koni njejti. Faj është jam, jam jo bash i kejti. Lejti shoqet që të thujnë s'ja vlejti.